فهنا الوصفه غتكون بسيطه، غناخذوا فيها السلميه. السلميه حيت هي من النباتات اللي مضاده للشيب واللي كتوقف الشيب، لان البوغنيو اللي عندنا في السلميه كيعاون في التركيز ديال الزنق وكيرجع الحيويه ديال الشعر. فغناخذوا معلقه صغيره ديال السلميه يابسه بودره، نعم، ونص معلقه صغيره ديال اليازير. هاد جوج مكونات هادو كنزيدوا عليهم كاس كبير ديال الماء المغلى، كنخليهم 7 ديال السوايع حتى كيطلقوا، ومن بعد كنصفيو هذا المحلول في واحد القرعه اللي ما كتدخلش اشعه الشمس، كنديروه في الثلاجه. ومن الاحسن تكون عندنا قرعه بالرشاشه. فمن بعد شنو كنديروا؟ كنرشوا على الشعر ديالنا والجلده ديال الشعر ديالنا، كنخللوا الشعر والجلده ديال الشعر. هنا عندنا ماء كنمكننا نخليوه حتى لساعتين في الشعر ديالنا. يعني الاخت يمكن لها تديرو يعني تدير تحرك في الدار او حاجه ملي تكون جالسه او يعني في العشيه، ومن بعد تغسل الشعر ديالها. فعندنا لا غوماغي اللي عندنا في اليازير والبوغنيول، جوج ديال المكونات اللي كيعاونونا باش كنقصوا من الشيب. نعاودوا المقادير ديال هذه الوصفه. نعم. السلميه اللي كتباعها كوراق ناشفه يابسه عند العطار، باش حتى الا كانت في الوقيته اللي ما كتكون السلميه. واش السلميه اللي صحيحه ورق ولا اللي كتكون مطحونه؟ نعم. شحال ناخذوا؟ معلقه صغيره، معلقه صغيره ديالها، ونص معلقه صغيره ديال اليازير مطحون. نعم. وغنزيدوهم في كاس كبير ديال الماء المغلى، 7 السوايع حتى كيطلقوا مزيان. نصفيو هذا المحلول في واحد القريعه اللي ما كتدخلش اشعه الشمس، من الاحسن تكون فيها رشاشه الا ما كانش ماشي مشكل. ونخللوا بها جلده شعرنا وشعرنا، نخليوها ساعتين لان هذا ماء ماشي زيت. ومن بعد نغسلوا الشعر ديالنا. العمليه بحال ديما 2 المرات في الاسبوع، ونداوموا عليها مده ديال 3 اشهر. في الشهر الاول كتولي كتبان النتيجه، وحتى الشعر كيرجع ليه داك اللمعان ديالو، ديك السقله ديالو كتولي كيبان. اذا هذا المحلول هذا ما فيه لا زيت لا والو، كيف شفنا. نعم. كيكون ميه غديريها لاله محلول او لوسيون كترشي به شعرك 2 المرات في الاسبوع، وكتخليه ساعتين. نعم. ماشي كثر. نعم. من بعد خصو يتغسل، يعني ماشي ديريه ضروري وتباتي به، بالعكس خصو يتغسل. نعم. والوصفه الاخرى اللي حتى هي غنديروها 2 المرات في الاسبوع هي الحمام ديال زيت الحبه السوداء. نعم. للشعر اللي شفنا الطريقه ديال التحضير ديالها، وتا هو مرتين في الاسبوع، وكيبقى لمده ساعه الشعر مدهون مزيان. نعم. مغلف بديك زيت الحبه السوداء، ومن بعد كيخصو ضروري يتغسل. غادي يجي واحد السؤال: واش يمكننا نستعملوا الوصفات بجوج؟ فمره في ديك 2 مرات في الاسبوع، مره نستعملوا هذه الوصفه المائيه، ومره نستعملوا الوصفه اللي فيها الزيت. الاسبوع فيه 7 ايام، يعني مثلا نهار ونهار لا. نهار دير مثلا هاد الحمام ديال الزيت وترتاح، ولا غد ليه او يومين نهار من بعد دير اللوسيون المحلول ديال السلميه واليازير، وهكذا العمليه. نعم. تعاودها 2 المرات. 2 ديال المرات وتبقى مداومه عليها، وان شاء الله تعطيها نتيجه. نعم.